السلام عليكم ورحمة الله الإخوان والأخوات، كنتمنى هذا الفيديو تلقاكم بأحسن الأحوال. تم العثور على الطفل أكرم والفتاة خديجة اللي اختطفته من الأم ديالو. بطبيعة الحال بزاف ديال الناس كانوا متابعين هذا الملف وكانوا كيتسائلوا لأنهم اعتبروا الطفل أكرم بحال ولدهم بحال خوهم الصغير، فكانوا بزاف ديال الناس كتكتب التعاليق كتحط صور على مواقع التواصل الاجتماعي. عافاكم اللي شاف هاد الناس فين مشاو ولاش كيديروا، يعطي شي خبر. بزاف ديال الروايات كانت تنشر كيفاش حتى لقاوه، كيفاش حتى تعرفوا عليها. هادشي كامل غنشوفوه في هذا الفيديو. غير خلوني قبل ما ندخل في التفاصيل نعاود للناس اللي ما عارفين شنو وقع بالضبط. فهذا الطفل اكرم ساكن هو والام ديالو والاب ديالو، يعني الاسره ديالو في مدينه القنيطره. وكاينه هاد السيده، هاد الشابه اللي سميتها خديجه، كانت كتجي عندهم للدار وكتجلس معاهم، يعني ولات السيده بحال شي فرد من افراد العائله. كتدخل للدار يعرفوها كتجلس معاهم. السيده كانت تقول لهم باللي هي من مدينه القنيطره وجات لمدينه القنيطره باش تخدم، خدمات في شي شركه ما، جلسات من الخدمه وبقات كتجلس وتاكل معاهم وتشرب، على اساس ان في انتظار تلقى شي خدمه. كل مره اش كتقول لهم مره دبرت كونترا للطليان، مره كتقول لهم دبرت خدمه هنا. هاد الشيء كامل هادي اكتشفوا من بعد ان هاد السيده كل شيء كذوب، وان ما كانتش كاع اصلا ساكنه في مدينه القنيطره، وانما ساكنه هي في شي قريه ما كاين لا كونترا في الطليان لا حتى شي حاجه. يعني كانت السيده داخله على الغدر من الاول، يعني كتكذب من الاول. واحد يوم الاحد هادي تجي تخرج هذا الطفل الاكرم حيت موالفه كتخرجوا. خرجاتو، عيطات لها الام فين تعطلتو، قالت لها ولدي حنايا في بوسلام. بوسلام واحد المنطقه اللي كيمشيو لها الناس يتبحروا مع راساتهم في النواحي ديال القنيطره، على اساس ان هذه تجي العشيه. واحد شويه قالت لها لا راه هذه نباتوا، راه تعطلنا هذا. لا غد ليه نهار اثنين كتصل بها التليفون طافي. اشنو وقع؟ ياك لاباس؟ السيده بات حماق على ولدها، كتسول اختها كتقول لها ما عرفتش. سولات واحد الاخ ديالها اللي موالف كيهضر معاها في الايطالي حتى هو ما عرف حتى شي حاجه. تما فين بدات تكتشف الكذوب، لان يعني الناس راه ماشي ولاد المدينه الخنيفره وانما في النواحي في القريه، بان السيده راه ما كاين لا كونترا في الطاليان لا حتى شي حاجه، داكشي كله كذوب. هذه يبداو عندها الوساوس بان هذه السيده شنو دارت بولدها. ولدها عنده عامين ونص تقريبا، يعني داخل في 3 سنوات. هذا الشيء وقع وسط شهر 6 ولغايه يعني البدايه ديال يوليوز، ومازال الام ما عندها حتى شي خبر على ولدها. بطبيعه الحال مشات علامات السلطات الامنيه نهار الاثنين، مازال داروا النشره ديالهم، بدا البحث. الناس كتنشر على السوشيال ميديا، كتحط الصور كتحط الفيديوهات. لدرجه واحد الخال ديالو مشى كيدور في المحطات كيهز الصوره ديالها والصوره ديال الطفل، شكون تعرف على هاد الناس. بقى العمل، النشرات دارت على المستوى الوطني، يعني جميع السلطات الامنيه ولا الدرك الملكي وصلتهم هذه المعلومه هذه. الى غايه هذا الاسبوع هذا واحد السيد في مدينه مراكش غادي يتعرف على خديجه وعلى الطفل. فين هادي يلقاهم؟ هادي يلقاها جالسه هازه الدري الصغير وكطلب به، يعني كدير به التسول. يعني اللي فهمنا من القصه الان ان السيده جالسه بلا خدمه بلا خدمه، تعرفات على هذه الاسره، داروا فيها الثقه، استغلت هذه الثقه هذه باش دير الفول كونفيونس، يعني سرقه من نثق فيه. وبلانات انها تشد هذاك الدري وتمشي تبدا تطلب به وتصور به الفلوس، يعني خدمه. وهذا العمل هذا اللي ولاو كيديروه البعض، راه كاين اللي كيكري الدراري الصغار. واللي تفرج في هذاك المسلسل كان كيدوز في دوزيم راه غادي يكون عارف هاد الامور هذه. وبزاف ديال الحالات يعني في المحاكم ديال المغرب كاينين نساء لمتابعه هذا الشيء ديال التسول، واللي كيستغلوا الاطفال الصغار اللي يستغل ولدها ولا ولد جارتها. ولكن هذه يعني مشات للسطاج الاخر ديال انها تختطف ولد وتتيه لواحد المدينه اخرى، لان فاش كنقولوا قنيطره ومراكش راه واحد المسافه بعيده جدا. يعني مشات لواحد المدينه اللي ظنت ان العيون لن تصلها، ولكن الحمد لله اليقظه ديال المواطنين واليقظه ديال الامن خدمات في هذا الامر هذا. هما ان السيده حاولت يعني اخفاء عن طريق الملابس اللي كتلبس، والدري الصغير كتغطيه باش ما يعرفوا حد هذا. فاستغلت، شوف شنو كاتبه عليه، شوف شنو قايله ليه حتى هو. كره كتقول ليه امك ها هي جايه، ولا شوف ولا كتخلعوا، الله اعلم. هادشي هادي تبين الابحاث، ولكن هادشي ما كيهمناش. اللي كيهمنا حاليا ان اكرم رجع للعائله ديالو ويكون بصحه جيده، والعائله ديالو تطمئن عليه، والاسر المغربيه تعرف بان راه لا ثقه فيها ثقه، لا ثقه في اي شخص. ما يمكنش ولدي نعطيه لشي واحد براني كيف ما كان. انا كنهضر على راسي كأب، انا يعني دور الحضانه كنخاف نحط فيهم بنتي، فما بالك تجي واحد السيده غريبه
على العائله، ما هي اخت مراتي، ما هي بنت خالتها، ما هي والو، ونخلي ليها ولدي يخرج الدور معاه، ونخليها بنتي تخرج الدور معاه. فلهذا الحذر كل الحذر. فنكمل لكم. فمن بعد ما شاف هذاك السيد بطبيعه الحال السيده والطفل تعرف عليهم، او كانت عنده شكوك بانهم هما، اتجه لاقرب دائره ديال الامن وعلمهم بان راه الطفل اللي كيقلبوا عليه والشابه خديجه عندها 25 سنه راه شفتهم في المنطقه الفلانيه. الامن غادي يتاكد من داك الشيء، غادي يتواصل مع الامن ديال القنيطره، واللي جاو يعني على وجه السرعه لمدينه مراكش باش يديو السيده ويديو الطفل ويردوهم ويديروا الاجراءات ديالهم. ففي انتظار الا كانت شي تفاصيل اخرى اللي تبين لنا ياك ما هاد السيده ولات خدامه في شي شبكه ديال التسول اللي كيديروا هاد الشيء، ولا هذا الاجراء كان اجراء يعني فرداني منها، فكره عطاتها لها شي صاحبتها، ولا شافتها في شي فيلم، ولا جابتها هي من نهار راسها. هاد الشيء كامل غادي نشوفوه. فاللي شاف يعني بحال هاد الامور هادو كيف كنقولوا خصو يحدي ولادو. فهاد الشيء اللي كاين، وعلى سلامه الطفل الاكرم اللي يرجع للعائله ديالو، ومبروك عليهم وحنا كلنا فرحانين معاهم. فالى هنا الاخوان، استودعكم الله، الله يحفظ بلادنا والله يحفظكم جميعا.